الأعمال التخريبية اللي يقوموا بها ضد المعارضين والناس والمدافعين تاع حقوق الإنسان. تسمي الاستعلامات، تسمي أمن الدولة، الإرشاد، الأبحاث، كل هذه التسميات لفرق معناها تدخل تحت عنوان البوليس السياسي. C'est moi qui ai coordonné معناها les attaques نتاع Anonymous. La cyberpolice était partout. باش نحكي directement، كان حاجتكم بلا فيزا تلقاوني مع ال clan. بيت مع 4 حكومة كيما العادة، تحقيقة باسم الشعب.